هاي راح تبقى اخطر تجربة مع الدوغو. طبعا هذا الدوغو تدريبي، بدي اشوف. طبعا الدوغو معروف الفك تبعه او اقوى من البيتبول، يعني طلع الفك تبعه قوي قوي جدا، شايف؟ وبدي العب انا وياه، بدي احط ايدي في جوا تمه، يعني ايدي بدي ادخلها جوا تمه. اذا كبس علي سلامتك وتعيش. دوغو يلا تعال، تعال نلعب انا وياك اول شيء. تعال يلا اقعد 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 اقعد. دوغو دوغو اقعد، مزاجه سيء، دير بالك. يلا سلم، يلا ايوه، لحظة لحظة، بلش لعب الخطر. دوغو دوغو دوغو، لا بدون كبس، ايوه بدون كبس بدون كبس. ها شاطر، ولك يا عمي كلب بتفهم، ولا برتكن عليك، برتكن. يلا دوغو تعال، يلا لا هون هون على الخفيف. يلا دوغو تعال، يلا ايد. انا حكيت لو انا معي الايد وماسك الايد هاي يعضها، بس انا بدي اورجيه، بده يعرف انه ايدي هاي. طلع ارجيك كم الكلب، كم الكلب ذكي. يلا دوغو دوغو دوغو، يلا يلا اوعى، لا ايوه يلا دوغو، يلا يلا بدون عص بدون عص. يلا دوغو يا حبيبي زبعوص، انا حسيت بفكه، بس يعني حسيت بفكه، يعني يا دوب حاط حط. اذا عمل هيك راح يعمل عظمات ويتنكسر الايد. يلا دوغو، بس انا مركن عليك دوغو. يلا اوعى اوعى، شاطر شاطر دوغو، ولك انت شاطر. ايش يعني شاطر؟ يعني شاطر. علي راس، خلص بكفي.